السلام عليكم ورحمة الله. اليوم حبيت أجاوب على بعض التعليقات وبنفس الوقت أقدم نصائح. أشوف تعليقات إنه ياسر بالبث المباشر إنه ياسر نريد نجي بالصين، نريد نفتح شركة مثلك، نريد نشتغل أو مثل الشغل اللي أنت تشتغله أو قريب عليه. أنا راح أسولف لك كل هذه باختصار، هي ما ممكن باختصار بس يعني اللي أقدر عليه. أولاً فتح شركة بالصين، يعني شلون تفتح شركة بالصين مو شغلة صعبة، أي واحد بأغلب دول العالم ممكن يجي للصين ويفتح شركة مثل ما أنا ياسر فتحت شركة. راح أسولف لكم شلون فتحت الشركة، وإذا أنت تريد تجي شلون تفتح الشركة. الموضوع جدا سهل ما في صعوبة. كل ما عليك أول مرة تقدم على دعوة. اكو هواي مكاتب تسوي دعاوي. الدعوة شنو يعني؟ الصين مو مثل باقي الدول، يعني مو مثلا مباشرة تسافر لها، لا، الصين يراد لها انفيتيشن، دعوه وبعدين عن طريق الدعوه تحصل فيزا. الدعوه يا اما حسب ذكائك انت، يا اما انت بخبرتك تتواصل مع مصانع بالصين مثلا وتقنعهم انه انا اريد اجي استورد بضاعه من عندكم، يعني مو كذب، لازم صحيح انه فعلا انت تريد هذا المصنع تجي عنده. هاي وحده من الطرق، فهو يدز لك انفيتيشن، يدز لك دعوه، هاي وحده من عندهم. الطرق الثانيه انه اكو مكاتب خاصه بهذا الشيء، مثلا ياخذون $700، $1000، $500، $2000 على حسب، لان كل فتره يتغير الاسعار. قبل كانت ب $400، ب 300، هسه صارت ب 1000، نوب كانت ب 2000، مو سوى. انا بالنسبه لي ياسر ما اشتغل هاي الشغله، لكن اللي يحب انا ممكن ادللكم على شخص بالعراق ببغداد. انا اول دخولي للصين جيت عن طريق هذا الشخص اسمه ابو مصطفى سمير اللامي، ممكن اعطيكم رقم موبايله وتتواصلون وياه. انا دزيت له رساله قبل يومين وقال لي ياسر هسه حاليا متوقفه مؤقتا، بس يعني يوم يومين 3 اسبوع تنفتح. هاي بالنسبه للعراق. بالنسبه لباقي الدول انت تشوف يعني وين تحصل الفيزا والدعوه. دائما السفاره، وين موجود السفاره الصينيه، المكاتب الدائمه دايره هم يشتغلون هذا الشغل، او عن طريق مكاتب بالصين مثل ياسر او غير ياسر يدزوا لك انفيتيشن. انا ما اقدر اسوي هاي الشغله، لان انا بالفعل الانفيتيشن اللي حصله هو الزبايني القدامى، فما اقدر اضيف. فهمت شلون؟ يعني مثلا بالسنه اللي حق مثلا 20 30 50 زبون اصلا مقبض ما جاي لحق، يعني على قد الزباين ذولا فقط، ما عندي انفيتيشن، يعني ما ادز لكم. لكن موجوده، مو شغله صعبه، يعني موجوده، ما انما تدفع فلوس يسوي لك اياها. بعد ما تحصل الدعوه الرسميه تاخذ هاي الدعوه، تروح انت للسفاره، عندك دعوه الصين داعيتك وعندك جواز، تعطيهم اياه يسووا لك فيزا. الفيزا على حسب الدوله مالتك، اكو فيزا لمده شهر، اكو شهرين، اكو 3 اشهر. انا دا احكي على شنو؟ فيزا كانه انت زبون، انت زبون جاي تجي للصين تستورد. راح تقول لي ياسر لا انا اريد اصير مثلك مقيم بالصين. اي نعم، بس انت لازم اول دخولك للصين تدخل كانما انت زبون. فهمت شلون؟ بعد ما تدخل الزبون، طبعا اذا انت مقرر تثبت بالصين اكو طريقتين، بس انا راح اعطيك الطريقه الافضل واللي اقل تكلفه، اللي هي شنو؟ تجي هنا تقول لهم ياباني اريد افتح شركه، تروح على المحامي، المحامي يقول لك اي اجر لك بيت واجر لك مكتب سنه تدفع ايجار، ما يقبلون شهر او شهرين، لا، مكتب لمده سنه، بيت لمده سنه، وتجيب لك موظف وتاثث المكتب مالتك. هاي كلها انت ترتبها، وهاي بعدين تقدم معاملتك. 99% ينطوك قبول، ماكو رفض، قليل جدا رفض، ما شفت رفض انا صراحه. فشو تسوي انت؟ موظف ومكتب. حتقولوا لي اسعار الايجارات. شوفوا الايجارات انت وين تقدر تعيش كبيت وكمكتب. اكو مناطق بالشهر $300، اكو مناطق بالشهر $100، اكو مناطق بالشهر $500، اكو مناطق باليوم $100، $500 باليوم الواحد. فانت بكيفك. اكو عندنا ناس قاعدين ببنايات مثلا حديثه، اكو مثلا ناس ماخذين بالريف، اكو ناس مثلا مثلي يعني مكتبي كان بمكان ومخزني بمكان. المهم شلون ما ترتب، بس انت خلي ببالك تقدر تحصل لك مكانات. الشيء المتوسط بالشهر $300 بيت، وبالشهر $300 مكتب. لازم المكتب منفصل على البيت، ممنوع انه انت عندك مكتب وتسكن به، ممنوع. بس ممكن انت تسويها، بس لازم ما يعرفوك الحكم. بس انا دا اعطيك على الشغلات الصحيحه انه هذا. المهم اجرت، جبت لك واحد موظف، ولازم تحسن اختيار الموظف، لان الموظف اذا غشاك او اذا باقك راح تخسر خساره كلش كبيره. مثلا انه يسال المعمل بسعر ويقول لك بسعر، لان انت ما تعرف لغه، ما عندك لغه. فيعني تجنب هاي الشغلات، لو عن طريق واحد شخص يعني تعرفه معرفه، او تخلي الموظف بس يدير الامور الاداريه. يعني لان الحكومه طالبه من عندك موظف مترجم، يعني استلام البضاعه كذا كذا، شراء البضاعه بنفسك. انا شراء البضاعه لو انا اشتريها بنفسي، لو عندي واحد بالمكتب ثقه، لو ابو حسين، ما اخلي غير دول ال3 او 4 اشخاص عندي، هذول اللي هم صار لهم سنين وياي. بس الافضل تشتري البضاعه بنفسك على مود ما حد يغلبك. سهله، حتى لو ما تفتهم لغه تحكي وياهم بالبرنامج، بالمترجم، بالمدري شنو، تكتب له رقم، هذا بيش، هذا هي كم كلمه، هاو ماتش وما ادري شنو، هاي بالصيني تتعلمها
توصل تشين سمجاقة، هاي الكلمات 5 كلمات 6. اذا انت مقرر تجي للصين حاول تدرس لك كم كلمه قبل لا تجي. كلمات الاساسيه انا بعدين اسوي عليها فيديو. صحيح النطق مالتي مو 100% صحيح، بس اقدر اوصل لك الفكره، انه انصحك انه هاي الكلمات اللي هي انت دا تعرفها ممكن تتنقل داخل الصين، وممكن تشتري، وممكن مثلا تاجر تاكسي. يعني كلمات بسيطه ممكن نحصرها كلها في فيديو واحد ان شاء الله تعالى. المهم انا قلت لكم الفيديو مختصر، بس ما ممكن اسوي مختصر. بعدين انت شو تسوي؟ كملت هاي التفاصيل كلها، تقدم المعامله انه انا اريد اسوي شركه، راح ينطوك مقابله، يجون للمكتب مالتك مرات يشوفونه، ومرات يدعوك انت مقابله. المقابله يقعد وياك يسالك، يقول لك ليش تريد تفتح شركه؟ مثلا قل له انا مثلا مختص بمواد منزليه، كنت اشحن مع تجار، او كنت اشتري بالشهر مثلا 3 حاويات، حاويتين، 5، انت شوف على حسب يعني الرنج مالتك انت. فانا مثلا من وقتها من جيت قلت لهم يعني صراحه من 20 الى 30 حاويه بالسنه. بعدين اللهم صل على محمد وتوفقت، يعني صارت عندي 60 100 حاويه مرات توصل بالسنه على حسب يعني. المهم كلها حقيقه، انت لا تكذب، كلها حقيقه. شنو شغلك انت؟ شغلك شنو هو؟ او مثلا مو انت تقول لهم انا اريد افتح شركه، لا بس اريد اقيم بالصين. هاي انساها. اللي يريد يجي يقيم بالصين يعني بدون عمل، هاي انساها، لان الصين غاليه، كلش غاليه. يعني انت راح تصرف بالشهر، مو بالشهر، بالسنه. انا حاسبها بالسنه، المكاتب الصغيره، مو انا شركتي بيها وايد موظفين، كل ما يزيد الموظفين يصير اكثر. بالسنه انا دائما اقول لكم تقريبا هي صاعد نازل مو ثابته، بس نقدر نقول من 7000 توصل حتى 15000 دولار، 20000 دولار مصاريفك بالسنه. لان عندك انت تدفع ضريبه وتدفع تامين. فانت تفكر تجي للصين لازم شنو هي السر شنو؟ انت ممكن تفتح شركه، كل سهل تفتح شركه، بس شلون تسيطر على هذه الشركه وما تفشل؟ هذا اللي وانا جاي اقاتل عليه قتال، مو شغل طبيعي. عرفت شلون؟ يعني مثلا يجيني مثلا وقت اسبوع اسبوعين ما عندي اوردرات، او اوردرات قليله، لازم اسوي تغيير. ليش ماكو اوردرات؟ اذا ماكو اوردرات هاي معناتها خساره. وجودك بالصين انت هنا فلوس تدفع هسه انا هسه فندق، هاي فلوس هنا أنا باليوم تقريبا شي 150 دولار، ايش قد والله 150 دولار تقريبا هيك شيء. لين رايح غير مدينه، بس شنو جاي هنا على اشتري بضاعه. فمحسب حسابي، مثلا محسب حسابي انا راح اربح 5000 7000 دولار، عادي من اصرف لي 500 دولار ما تاثر علي. فندق، اكل، اركب طياره، ما ادري شنو، 1000 دولار 2000 دولار، ليش؟ انا مطلع شيء. فانت اذا ما طلعت شيء وتصرف، هاي معناته خساره، هذا لازم شيء. قلت لك السر هو شلون تنجح الشركه، القرارات مالتك، شلون اشتغل، شنو البضاعه اللي اقدر اشتغل بيها. وافضل طريقه، واللي هي اكثر الناس تشتغل بيها، شنو هي؟ انه انت مو تجي للصين فارغ اليدين صفر اليدين، لا، انت عندك شركه او معمل او فد شيء بيع يتحرك، فانت من الصين تشتري بضاعه وتدز له، او تشتري مواد اوليه وتدز لدولتك. هاي الطريقه شنو؟ راح تطلع جزء من مصاريفك او كل مصاريفك من مشروعك هذا. فانت بالصين ما تظل قلق، ها خاف اخسر، ها ما ادري شنو، ها خاف شنو. هاي الطريقه الافضل، انه انت تسوي مشروع. خلينا نقول انت عراقي فتحت لك واحد محل، خلينا نقول مال مواد منزليه رخيصه، حاجه ب1000 وكذا مثلا. فانت شو تسوي؟ تجي هنا تشتري بضاعه رخيصه وتدزها، عندك اخوك وعندك واحد من عائلتك، لازم واحد تثق به، مو اي واحد وبعدين يبوقك وتظل تدق على راسك. صارت بي يعني. فهاي الطريقه اللي ممكن انت يعني شويه يشيل الحمل عنك بالصين، لان مصاريف الصين كلش هوايه. يعني ايش قد ما اقول لكم هوايه، يمكن تقولوا لي هذا يبالغ، لا مو ابالغ، الصين غاليه. الطعام بها رخيص، السكن بها ممكن رخيص، لكن بها هواي امور غاليه، خصوصا انت كاجنبي مختلف عليك، خصوصا التكاليف اللي تدفعها مال الضريبه، مال التامين كذا. اذا تريد تدرس بمدرسه او اطفالك يدرسون بمدرسه، هاي كلها مصاريف، ومصاريف تكسر الظهر، مو مصاريف بسيطه. لكن اذا انت عملك قوي، الصين بها شغل، بها ربح خير من الله. اذا عملك قوي ما عندك مشكله، ما طول انت عندك عمل قوي ما عندك مشكله. فانا انصحكم قبل لا تجي تثبت لك فد شغله او فد هاي. انا بالنسبه لي كان عندي سابقا بالعراق مكان ابيع مباشر من غير شو اسمه، او ادز خوالي كنت ابيع لهم مواد انشائيه، رولات، فرش لاخويا، هم ابيع لهم بيع. عرفت شلون؟ فمرات اطلع مصاريفي من هاي الشغله. هاي قبل كنت اشتغل هالشغل. هسه حاليا انا ما عندي محلات بيع مباشر، بس بكازاخستان، بس ببيت اهل زوجتي ادز لهم ملابس شتائيه ويبيعون هناك على مود شنو يجيني وارد. وهسه حاليا وقف السوق عندهم بسبب الاوضاع مال روسيا وكذا، فوقف السوق عندهم، فوقف المشروع مالتي. بس بعدين من راح يصير عندهم شويه حركه والعمله ترجع تستعدل ويصير برد عندهم، لان انا ادز بس ملابس قماص شتائيه شيء، ادز لهم كل فتره يبيعون وينطون فلوس.
فلازم عندك انت اكثر من مشروع على مود شنو اذا بالصين صار فد شيء او مثلا ماكو شغل او هاي، مو تقعد انت هنا ما عندك فلوس، شو تسوي؟ احنا بدوله غريبه، اذا خسرت فلوسك وما عندك فلوس شو تسوي؟ ما حد ينطيك، ما حد ينطيك. يعني انت فد يوم انا مرت علي ايام ما عندي فلوس اكل، ما عندي فلوس اكل، من ينطيك؟ اكو واحد ينطيك؟ يعني تقول للواحد الصيني تعال انطيني مثلا؟ ما. فاليوم تقفلت حساباتي، كان حوالات تجيني، فواحده من الحوالات دخلت وقفل حسابي لحد الان واحد من الحسابات لحد الان مقفول بمبلغ كلش قوي، واي بمبلغ يعني ما اتذكر والله، واي مبلغ واي كلش واي صراحه، لحد الان مقفول ما انفتح، ودا راجع عليه مو ما راجع عليه. المهم يعني اسوء احتمالات، فالحمد لله شكرا. انا بالنسبه لي قبل كنت مو وحدي، كان خالي موجود هنا، فاول ما انقفل حسابي وما عندي فلوس معاه شال لي $5000، قال لي ياسر خليه يمك لحد ما ينفتح حسابك، تحياتنا الحج علي خالي الله يبارك فيك. المهم انا الموضوع صراحه هو طويل كلش بس ما ممكن اختصر، المهم انا جاي اسولف لك الامور الصحيحه. المهم انت فتحت شركه وثبتت امورك وكل شيء تمام، اعطوك فيزا لمده 6 اشهر. اول مره راح ينطوك نوع من الفيزا لازم تخرج وترجع للصين. انت مو قد قدمت وانطوك موافقه، هاي الموافقه بعدين شو تسوي انت؟ بعدين انت تاخذها وترجع. طبعا اكو هوايه اوراق ومعاملات وكذا، انت لازم تعرف ان مثلا راح يطلبون من عندك عدم محكوميه، يطلبون من عندك شهاده، على فكره لازم عندك شهاده حتى تجي للصين، يعني مو شهاده متوسطه، لا. حاليا قاموا هاي قوانين تفتهمها من وين؟ من المكتب اللي راح يسوي لك الدعوه، لان القوانين عندنا مو ثابته. مرات يطلبون مثلا عدم محكوميه، دائما يطلبون انه ما عليك حكم بالدوله مالتك. بالنسبه للشهاده ما اعرف، قبل كانوا يقبلون الاعداديه، هسه حاليا ما اعرف يقبلون بس الكليات او الخريج كليه. هاي لازم تتاكد من عندها لان القوانين تتغير عندنا بالصين مو ثابته. يعني مثلا انا قبل فتره طلبوا من عندي اوراق من البنك العراقي، ولازم اروح للعراق على مود اجيب بنك. قلت لهم شلون؟ حضرت اموري انه لازم اسافر، ورا يمكن 10 ايام او هيك غيروا القانون، قالوا لا ما يحتاج حاليا، ممكن تفتح حساب بنك بالصين وتشتغل على حساب بنك وتسحب لنا كشف. رادوا بس يشوفوا ايش قد انا ادخل للصين، عرفت شلون؟ مرات يطلبون من عندك كشف من تروح تقدم فيزا، هاي ورا ما تشتغل، هسه نجيها بالسرعه. المهم اعطوك مثلا فيزا 6 اشهر بعد ما كملت الاوراق وكذا هاي، وطلعت خارج الصين ورجعت، انت صرت هسه مقيم بالصين. مقيم بالصين كل اول مره 6 اشهر، وبعدين تخلص 6 اشهر يعطوك سنه، وبعدين يعطوك سنتين، وبعدين يعطوك احتمال اكثر. انا اكثر شيء اخذت سنتين. لكن اذا عندك مشكله بالصين ما يجددوا لك الفيزا. مثلا اذا عندك مشاكل مع المصانع مع المحلات، ماخذ بضاعه من المصنع استلمتها بالمستودع، انت قلت له الدفع خلال 3 ايام وتاخرت عليه اسبوع او 10 ايام وصارت مشكله. انا تصير عندي مشاكل هواي، مثلا مره طلبت بضاعه وجتني مو نفس الشيء البضاعه، عرفت شلون؟ فانا ما انطيته فلوس، قلت له البضاعه مو نفس الشيء. هو يقول للشرطه تعالوا هذا ما انطاني فلوس، اطلبه فلوس وما انطاني، وجو الشرطه شافوا المشكله منين. الحكومه عندنا هنا محترمه 100%، الحق مع منو؟ ماكو صيني ماكو اجنبي. جوي شافوا قلت لهم هاي البضاعه وهاي الادله، البضاعه بها مشكله وكذا كذا كذا كذا، خلاص قالوا للشخص هذا ان المشكله من عندك، شلون تحلون المشكله؟ قلت لهم انا الزبون مالتي، تواصلت مع الزبون مالتي يريد تعويض مثلا خلينا نقول فد 1000 او $2000 وممكن يستلم هاي البضاعه، هذا تعويض $2000. فالمعمل وافق عليه، انا وافقت عليه، ماكو، صار اسمي نظيف لحد الان، اسمي نظيف بالصين، صار لي تقريبا شيء 10 سنوات، اكثر من 10 سنوات صار لي اشتغل. فنظافه الاسم كلش مهمه، اذا اسمك مو نظيف احتمال ما ينطوك تمديد. يعني يوم من الايام انت باقي بالصين مثل ياسر صار لك 5 سنوات 6 سنوات، تروح تقدم جوازك تريد فيزا، تقدم يقول لك ما نعطيك فيزا، خلاص غادر الصين خلال 15 يوم. اذا عندك مشاكل او تقود سياره بدون اجازه، او مثلا مشاكل او عارك او تتضارب او ما ادري شنو، يعني لازم تتجنب، امشي عدل نظيف مع الصينيين، لا تكذب معاهم، كل شيء ولا الكذب عندهم، كل شيء ولا الكذب. تريد تاخذ من واحد صيني بضاعه مثلا وتقول له مثلا انا تسديد انطيك خلال شهر، انا هسه عندي اصدقاء صينيين يعرفوني، اخذ من عنده بضاعه لانه انا البضاعه يعني قد ما عندي فلوس ما تكفي، فمرات انا عندي صينيين يعرفوني مستمر معاه، ما اخذ من عنده بضاعه، اقول له مثلا ورا شهر اعطيك الفلوس عادي، ما بس 30 يوم مو 31 يوم. انا يمكن جاي اصيح، اذا وصلت 31 يوم تعتبر كذاب، فهمت شلون؟ والكذب مو حلو عندهم. فانا من البدايه اقول له مثلا مرات اقول له خلال 30 يوم او 40، انا اكثر المحلات اتعامل وياهم 15 يوم 20 يوم 25 يوم، لان ما اخذ دين نهائيا بالصين، بس من اضطر او الحوالة تتاخر عليه اقول لهم 20 يوم شهر، ما عندي يعني دين مع الصينيين ابد، ما عندي، لان انا اصلا جاي اخذها من الزبائن مقدما، فهاي الشغله مرتاح من عندها. انا قبل هسه البضاعه اشتريها ادزها للمستودع،
لان انا اشتغل شروات اكثر شيء، اشتريها ادزها للمستودع خلاص خلال اسبوع اسبوعين اذا السوق تعبان مرات 15 يوم 20 يوم تنباع تجيني فلوس كامله اعطيها للمحلات اداني ما اخذ من عندهم. فانا اكثر شيء اشتغل كاش وهاي الشغله مرتاح من عندها، لان اذا انت تشتغل مو كاش وياهم وتصير مشاكل بعدين الفيزا مالتك يلغوها تروح. هاي كل التفاصيل اذا انت تريد تسكن بالصين. بس اذا تفكر تجي هنا بس على مود تستمتع، لا، فاشله فاشله فاشله. تجي هنا تشتغل تطلع فلوس وتستمتع، ممكن. حياه الصين كلش حلوه كلش جميله، طبيعه كل شيء بيها حلو كل شيء بيها حلو. فهاي هي اذا انت ردت تجي للصين وتصير مثل ياسر بابا او تصير احسن من عنده، ان شاء الله تصير احسن من عندي. يعني ما عندي شيء، يعني الحمد لله شكر عندي شركه محترمه سمعتها طيبه بالصين وخارج الصين، وبدا اسمي ينعرف خارج الصين. واكثر شيء استفاديت من عنده انه من صار عندي لغه صينيه. سابقا ما كنت اعرف، انه دائما متكل على الموظفين فما اعرف انه هيك بيها فائده اللغه الصينيه. لكن من سافرت متى اتنقل على متى ادور على بضاعه ارخص، يلا بعدين عرفت انه اللغه الصينيه جدا مهمه جدا مهمه. فاذا انت تخطط تجي للصين ممكن تدرس اللغه الصينيه. اكو معاهد اكو برامج اكو تطبيقات. ممكن انا نزلت لكم سابقا فيديو قلت لكم شوفوا هذا البرنامج. طبعا الفيديو صار مطول بس هذا باختصار. اذا ان شاء الله تردون نكمل لكم الاجزاء الباقيه، شلون بعدين تبدي تشتغل، شلون تسوي لك فد اسم، شلون مثلا مثل ياسر بديت من الصفر وتبدي تصعد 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 شلون. هاي كلها ممكن ان شاء الله اشرح لكم اياها، لان انا مريت بهوايه تجارب، والفشل اللي مريت به كلش كبير والخساره اللي مريت بها كلش كبير. لكن هاي الخساره والفشل هو اللي خلاني انجح. فاذا تردون نسوي لكم، اعتبروا هذه الحلقه الاولى، واذا عجبكم الفيديو اكتبوا لنا حتى ان شاء الله نسوي لكم الحلقات الثانيه والثالثه شلون تجي الصين. راح نسميها سلسله العمل في الصين. والسلام عليكم ورحمه الله، نسالكم الدعاء.